يعني انت مش هتحبي خالص؟ لا هحب بس مش بلاش اقول هقول له ايه. لا انا عايزه اعرف. هكلمه والله هكلمه تركي يعني انا ههبله بالتركي يعني بعرف اتكلم تركي. نعم يا اختي. طب كلميني تركي بقى. مرحبا نابار جنم. ده انت وصلت يا جدع والله الف مبروك يا مرسي والله العظيم ثلاثة والله. ده انت المفروض ما تقعدش معانا بقى تروح تقابل الناس اللي جايه من بره دي وتقول لهم على الكلام اللي هم مش عارفين والله العظيم يا الف. ترجمي لي بقى اللي تقولي ترجمي لي. قولي قولي اللي هو ازيك عامله ايه يا روحي؟ يا روحي شفتي روحي دي؟ الله الله شفتي روحي دي؟ انا برضه ليا في التركي شويه. انت ليكي انت بتعرفي تتكلمي تركي؟ او يعني شويه. ده عالم صايع يا